السلام عليكم ورحمة الله. هنعمل مع بعض إن شاء الله فطاير بالجبنة، يعني براك، اسمهم براك فطاير بالجبنة موزاريلا. دي دقيق، نص كيلو دقيق، دول شوية ملح ومية، نص كوباية سمنة، نص كيلو دقيق، نص كوباية سمنة، ذرة ملح وكوباية مية. نعجنهم، حاجة سهلة وبسيطة ومكوناتها في البيت، يعني مش مكلفة ولا حاجة. والجبنة الموزاريلا في البيت او يعني بتشترى مش مشكلة، بس فطاير حلوة والله وجميلة ما شاء الله، وسهلة وبسيطة، عمالة سهلة وبسيطة. يعني بعجنها اهيتي لازم احط السمنة عليها واقعد افرك بايدي كده عشان تعمل بعض، ما يبقاش فيها حاجة جامدة. يعني لازم تكون واحد زي البس كده، زي الواحد ما بس القرص والكحك والحاجات دي. اه ديت فطاير بالجبنة، جبنة موزاريلا، جبنة موزاريلا موزاريلا. اه كده تمام. احط شوية مية بقى، نعجنها بالمية، هي بالمية مش بسيطة يعني. اللبن بدل، ونعمل لها الحشو بتاعها. اما نخلص عجين نقول لكم الحشو برضو. كده كده العجينة اهوت. اخلص العجين بقى ونسيبها ترفع شوية، وبعدين نبططها بقى ونخلص لها حشوة. اه العجينة لازم تتعجن عجين حلو كويس، يعني تتعجن كويس عشان هي مفيش فيها خميرة، عشان ترفع وتاخد راحتها في العجين. لما تبقى معجونة حلوة تبقى تتبطط حلو وبتبقى كويسة. والله كانت سهلة، وطبطتها في ساعتها، اتبططت في ساعتها، خلصت في ساعتها، والله ما خدتش وقت يعني، ما بتاخدش وقت. دي فطاير بالجبنة اهي، فطاير بالجبنة الموزاريلا. كده تمام. العجينة خلصت اهي، هنسيبها بقى ترفع شوية على ما اعمل لها الحشو بتاعها، اجهز الحشو بتاعها، ونقطعها بقى ان شاء الله ونعملها، ونوريها لكم والبول بقى تشوفوا كل حاجه والبول كده واحنا بنعمل ان شاء الله. ديت العجينه خلاص كده، عجنتها كويس يعني. ده نص كيلو دقيق، نص كوبايه سمنه، ده ده نص كيلو دقيق، نص كوبايه سمنه وشويه ملح صغيرين، ونعجن بقى وشويه ميه، ميه من الحنفيه يعني، عشان هي مش مفيش فيها خميره تخمر ولا حاجه، هي ترفع وخلاص. بس كده خلاص خلصت. انا لابسه جوانت بقى في ايدي والله، عشان ايدي مسوديه كده، وبجيب لها علاج وكده، واحد محروق منها والله. ده السمنه هتبقى نعملها ده زي البشاميل بالظبط، بس نحط الجبنه تسيح شويه، معلقتين سمنه اهم، وشويه دقيق، ونحمر الدقيق بالسمنه. دي الحشو بتاعها، والجبنه عليها، الجبنه شويه لبن، وشويه لبن. انا عملت الجبنه وبعدين قعدت استنى اللبن ما جاش، لما جبت حشتها ورجعت حطيتها تاني على ما اللبن اجي اهو. كده الوقت زي البشاميل، بس بنحط الجبنه الموزاريلا نسيحها في الجبن، في الدقيق والسمنه اهوتي، واللبن، دقيق وسمنه ولبن، ونسيبها بقى تبرد شويه، وبعدين نبططها بقى ونحطها ونعمل الحشو بقى. انا هحط الجبنه اهيتي وقعدت استنى اللبن، استنى ما لقاش اللبن، سبتها شلتها ورجعت حطيتها تاني على ما اللبن اجي. هي المفروض اللبن يتحط على الدقيق، هي زي البشاميل بالظبط، تحط الجبنة فيه. كده دلوقتي ده الجبنة المزمرة كانت في التلاجة في الفريزر يعني، هتفكات وهتسيح، وهنسيبها شوية لما اللبن يجي، وبعدين نحط اللبن ونعملها بقى ان شاء الله، ونسيحها بقى باللبن، نحطها في اللبن زي البشاميل بالظبط، بس بتحط الجبنة بالسيح بقى، وتتحشى بقى الفطاير، تحشي بقى الفطاير يبقى هي فطاير بالجبنة، جبنة موزاريلا هي تمسحت اهي. اما اللبن يجي بقى ان شاء الله هنعملها، نحط اللبن ونعمل، نرجع نعملها تاني ونسيحها باللبن انا شلتها لما اللبن اجى، انا اتاخرت اللبن اتاخر شويه على ما اجي، وبعدين حطيتها تاني باللبن وعملتها زي البشاميل بالظبط اهو. اللبن اهو، حطيت لي نص كوبايه لبن بس اللي حطيتها، مش كتير يعني. كده بس وخلاص. دي تبقى هي تبقى، نسيبها بقى لما تبرد، ونحشي بها بقى الفطاير. بس كانت حلوه والله.
كده خلاص كده الجبنة الموزاريلا ده حشو الايه، ده حشو الفطاير. هنمسك بقى العجينة نقطعها بقى حتة بحتة ونبططها ونقطعها كوباية. هي المفروض انا مفيش عندي قطعة بتاع عجين، لسه هجيبها ان شاء الله. هجيب القطعة والله، وهجيب بتاعة بتاع ديت مش عارفة اسمها اما بفتكرها بقى اهو. اه دي كده الوقت ايه، بقطع ايات دي الفطاير. كده الوقت بحشي فيها الجبنة اهي، بالجبنة اهي كده تمام. والله كانت حلوة وتتحمر في الزيت بقى، نخلصها على طول ونحمرها في الزيت. كانت حلوة والله وجميلة. اي حاجة الواحد بيعملها بتبقى جميلة، مبقاش وحشة والله العظيم، حلوة ما شاء الله. اهيتي وخلصت في ساعتها والله. هي عملتها في ساعتها وخلصت فطاير جميلة والله. وجبنا طعمها حلو كده وجميلة بالسمنة. دي سمنة بلدي، خلي بالك سمنة بلدي ما هياش سمنة، دي سمنة بلدي. كانت طعمها حلو او كانت طعمها تحفة. دي براك، براك زي الناس التركية اللي بيعملوه البراك بالجبن، براك بالجبن ما شاء الله. فطاير بالجبنة وشكلهم حلو لما اتحمروا بقى شكلهم حلو وجميل وكده، عشان ما يفكوش الواحد يعمل عليهم حلو عشان ما يفكوش وهم بتحمروا. لكن الحمد لله ما فكوش ولا حاجة وكانوا جمال. وكانت فطاير جميلة وما شاء الله. وابقوا عمروها وجربوها كده، ووصفة حلوة مش مكلفة يعني، على قد الإيد. احنا وصفتنا كلها على قد الإيد، مكوناتها على قد الإيد، وحاجات طباخ من بتوع زمان، من ايام بتاع طباخ ماما وبابا بقول ماما وبابا، بتاع جدتي وجدتي، جدتي ومام وامي، ما كانوا بيطبخوا. ما شاء الله المحتوى بتاعنا جميل، بنقدم حاجات طبخ ايه، طبخ الارياف مش طبخ اه حاجات بسيطة وعلى قد الايد، ومكوناتها على قد المحتوى بتاعنا بسيط يعني ايه. هدفنا يكون ان اللي يكون الحاجة بنقدم الحاجات المحتوى للبيوت، عشان الواحد تعمل اللي هو عايزاه. يعني انا عاملة بتاع الخاص، انا عندي كرنب وسلقاه في التلاجة والله، بس انا عملت الخاص عشان ممكن واحد ما معاش فلوس وعاوز يحشي شوية محشي بشوية خاص، انا جايباهم بدل ما ارمي الورق. خسارة ماله ارمي الورق الخاص، اعمله وحشيته، وعملت لحمة جنبه، وكان زي العسل، وكان ما شاء الله. والله الناس اتصلوا علي وسألوني على حلاوة المحشي ازاي، وسألوا الوصفة ازاي، وقلت لهم عليه. ما شاء الله. عقبال يا رب ما القناة تنجح كده يا رب، وكل الناس تسألني واجاوب على كل الأسئلة ان شاء الله. اهو دي ايه، دي فطاير بالبراك، براك فطاير بالجبنة ما شاء الله، وكانت زي العسل. حاجات بسيطة، وهدفنا ان احنا ندخل البيوت حاجات يعني ابسط حاجة، ابسط حاجة تتعمل. يعني دولت نص كيلو دقيق موجود، الدقيق في البيت ما حدش بيستغنى عن الدقيق. والجبنة المونزاريلا موجودة في التلاجات، ما حدش بيمنعها من التلاجات، لان بنحتاجها بنعملها بها كل حاجة. موجودة حاجات بسيطة وسهلة، الواحد يعمل اي حاجة يعني ديت اتغدينا بها، ما كانت جميلة، ما كانتش وحش. حطيناها جنب الاكل واتغدينا بها ما شاء الله. كانت جميلة وكانت حلوة، وحاجات بسيطة، وحاجة بسيطة ومكوناتها في البيت. هنحمرها بقى ونوريها لكم وهي متحمرة ان شاء الله. وحاجة بسيطة وعلى قد الايد، مكوناتها على قد الايد. ما شاء الله شكلها جميل والله، حلوة ما شاء الله. ديت بالجبنة المونزاريلا، دي فطاير بالجبنة المونزاريلا. اهيتي هنحمرها بقى ونوريها لكم بعد ما تتحمر ان شاء الله آه. معلش يا جماعة، انا والله زعلانة بايدي ديت، اللي هي بتبان عليكم كده، وهي اللي هي وحشة كده وشكلها وحش. بس والله العظيم انا بعالجه، وبروح للدكتورة كل اسبوعين والله، عشان بس لسه هي خفت شوية، بس لسه برضه. بس الحمد لله كله يجيبه ربنا كويس، ان شاء الله هتبقى كويس. معلش يعني. يلا كده الوقت هنحمر بقى الفطاير هنحمرها ونوريها لكم وهي بتتحمر، وبتحمر وان شاء الله ايه
ابقوا شوفوا الفيديو بقى للاخر كده، وحاجات سهله وبسيطه مكوناتها في البيت يعني، مفيش حاجه ايه. ايه كده تمام خلاص كده الوقت ايه. بخلصها اهيت بخلص البراك الفطاير. المفروض كانت تبقى نصها جبنه ونصها جبنه لحمه مفروم. بس ما فيش لحمه بقى. اما نجيب لحمه نبقى نعملها مره باللحمه المفروم. هنحمرها اهوت بقى نوريها لكم ان شاء الله، وهي بعد التحمير خلاص كده كانت حلوه واتحمرت في ساعتها. وهي كانت سهله والله العظيم، انا عملتهم في ساعتها والله بسرعه. ايواتي، واشوفكم كده بقى ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوش بقى ايه، تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. ده وقت كده والفيديو خلاص قرب ينتهي. ونشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله. واترككم في رعايه الله وامن. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه. اه شكله جميل ما شاء الله ما شاء الله، جمال وكانوا زي العسل وطعمهم كان جميل أوي. جربوها واعملوه وبقولوا رأيك كده. كل الناس بتسألني، أبقى أجاوب على اللي يسأل بإذن الله. يلا مع السلامة، باي باي يا حبايبي. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. بترككم في رعاية الله. باي باي.